البيت أدارسة، وهذو قبائل كبيرة وفيهم العلماء، طبعا الشرفاء كلهم شرفاء، فيهم العلماء، فيهم المجاهدون، فيهم الشهداء، فيهم الأولياء، فيهم الناس اللي معروفين تاريخيا، فيهم الآن راح نشوف هذا شبابنا، رانا جبنا شبابنا كلهم بدون استثناء هم إطارات جامعية عالية جدا، وإطارات في مختلف الاختصاصات. وان شاء الله الرحمن الرحيم المساهرة تاعكم هذه معنا تكون باب خير وفاتحة خير. احنا اللي سهرنا، ما يسهرش واحد. نتفاهموا، احنا اللي سهرنا سيدي ما يسهرش واحد يسهر. احنا كي في نروحوا عند سي عبد القادر، وسي عبد القادر بعيد في ولا سهر عرش، ولا سيدي ناصر سهر عرش، ودوك راك سهر زوج عراش، وزوج عراش موجودين في كل ولايات الجزائر، وموجودين داخل وخارج الوطن.